أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوحدة السادسة عشرة الأتلة الدرس الأربعون بعد المئة التدريب الخامس هاتي جملا كما في المثال. Bring sentences like in the example. المثال the example. سأقضي عطلة الصيف في القرية مع جدي. I will spend the summer vacations in the village with my grandfather. Now read this. اوكي. سأقضي عطلة الصيف في قريتي مع جدي. سأقضي عطلة الربيع في المدينة مع عمي. سأقضي عطلة الشتاء في العاصمة مع أخي. سأقضي عطلة الصيف في الجبال مع صديقي. سأقضي عطلة الحج في مكة مع أسرتي. سأقضي عطلة الخريف في البلد مع والدي. سأقضي عطلة الصيف في البر مع ضيوفي. التدريب الخامس. التدريب الخامس. هات جملا كما في المثال. آتي جملا كما في المثال. المثال: المثال: سأقضي عطلة الصيف في القرية مع جدي. سأقضي عطلة الصيف في القرية مع جدي. التدريب: التدريب: سأقضي عطلة الربيع في المدينة مع عمي. سأقضي عطلة الربيع في المدينة مع عمي. سأقضي عطلة الشتاء في العاصمة مع أخي. سأقضي عطلة الشتاء في العاصمة مع أخي. سأقضي عطلة الصيف في الجبال مع صديقي. سأقضي عطلة الصيف في الجبال مع صديقي. سأقضي عطلة الحج في مكة مع أسرتي. سأقضي عطلة الحج في مكة مع أسرتي. سأقضي عطلة الخريف في بلدي مع والدي. سأقضي عطلة الخريف في البلد مع والدي. سأقضي عطلة الصيف في البر مع ضيوفي. سأقضي عطلة الصيف في البر مع ضيوفي. متى عيد الأضحى? When is the Eid al-Adha? في ذي الحجة. In the month of ذي الحجة. Read this. متى عيد الأضحى؟ في ذو الحجة. متى عيد الفطر؟ في الشوال. متى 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 عيد الحج؟ متى في الحج؟ متى الحج؟ في
ذو الحجة. متى السفر؟ في شعبان. متى الحر؟ في الصيف. متى البرد؟ في الشتاء. متى الدراسة؟ في المحرم. التدريب السادس. التدريب السادس. تبادل السؤال والجواب مع زملائك. تبادل السؤال والجواب مع زملائك. مع زملائك. كما في المثال. كما في المثال. المثال: المثال: متى يكون عيد الأضحى؟ متى يكون عيد الأضحى؟ يكون في ذي الحجة. يكون في ذي الحجة. التدريب. التدريب: متى يكون عيد الفطر؟ متى يكون عيد الفطر؟ يكون في شوال. يكون في شوال. متى يكون الحج؟ متى يكون الحج؟ يكون في ذي الحجة. يكون في ذي الحجة. متى يكون السفر؟ متى يكون السفر؟ يكون في شعبان. يكون في شعبان. متى يكون الحر؟ متى يكون الحر؟ يكون في الصيف. يكون في الصيف. متى يكون البرد؟ متى يكون البرد؟ يكون في الشتاء. يكون في الشتاء. متى تكون الدراسة؟ متى تكون الدراسة؟ تكون في المحرم. تكون في المحرم. الوحدة السادسة عشرة. الوحدة السادسة عشرة. العطلة. العطلة. الدرس 41 بعد 100. الدرس الدرس الحادي أربعة بعد 100. الدرس 41 بعد 100. الدرس 41 بعد 100. الأصوات وفهم المسموع. الأصوات وفهم المسموع. أولا الأصوات. أولا الأصوات: ال القمرية وال الشمسية. القمرية والشمسية. ال القمرية. أول قمري القمرية. أ أ أب أ أب با أب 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 الأب الأب ب با باب باب الباب الباب ج جا جد جد الجد
الجد ح حا حال حال الحال الحال خ خ خبز خبز الخبز الخبز ع ع عنب عنب العنب العنب غ غ غداء غداء الغداء الغداء ف ف فصل فصل الفصل الفصل ق ق قمر قمر القمر القمر ك ك كتاب كتاب الكتاب الكتاب م ما موز موز الموز الموز ه ها هواء هواء الهواء الهواء و واحد واحد الواحد الواحد ي يه يوم يوم اليوم اليوم الشمسية. الشمسية ت تو تركي تركي التركي التركي ث ث ثوب ثوب الثوب الثوب د ج درس درس الدرس الدرس ذ ذي ذكر ذكر الذكر الذكر ر رابع رابع الرابع الرابع ز ذا زوج زوج الزوج زوج الزوج س س سمك سمك السمك السمك ش ش شمس شمس الشمس الشمس ص س صورة سورة الصورة السورة ض ذا ضابط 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 الضابط الضابط ط ط طعام طعام الطعام الطعام ظ ذو ظروف ظروف الظروف الظروف ل
لا. ليل. ليل. الليل. الليل. نوم. نوم. النوم. النوم. استمع إلى الحوار. Listen to the dialogue. اوكي. ثم ضع علامة الصحيحة في المربع المناسب. ان شاء Then الله. put the check mark in the appropriate box. اوكي. الوحدة السادسة عشرة. الوحدة السادسة عشرة. العطلة. العطلة. الدرس 41 بعد 100. الدرس 41 بعد 100. ثانيا فهم المسموع. ثانيا فهم المسموع. التدريب الأول. التدريب الأول. استمع إلى الحوار استمع إلى الحوار ثم ضع علامة صحيح في ثم المربع ضع المناسب. ثم ضع علامة الصحيح في مربع المناسب. واحد. كم واحد. عيدا في الإسلام؟ كم عيدا في الإسلام؟ في الإسلام عيدان. في الإسلام عيدان. أي خيار؟ كم عيدا في الإسلام؟ خيال ممكن اثنين. حمزة. Okay, the حمزة. answer is حمزة. Hamza. يا حمزة. اوكي. اثنان. اثنان. ماذا نفعل في عيد الأضحى؟ ماذا نفعل في عيد الأضحى؟ نصلي ونذبح الأضحية. نصلي ونذبح الأضحية. أي خيار؟ ممكن با. ثلاثة. لماذا ثلاث. نسافر إلى مصر؟ لماذا نسافر إلى مصر؟ نسافر. لماذا نسافر إلى مصر؟ لنرى مصر ونهر النيل. لنرى مصرا ونهر النيل. أي خيار؟ ممكن با. حمزة. با is Hamza. Do you see the Nile River in this picture? Yeah. So this is yeah. نهر النيل. Yes. أربعة. كيف نسافر إلى سوريا؟ كيف نسافر إلى سوريا؟ نسافر بالجو. نسافر بالجو. أي خيار؟ Yeah. Like أربعة. which is like a picture there. This one. The Sayara. Picture of Sayara. We don't have picture of Sayara here. Picture ba a picture of الطيارة. Okay. استمع إلى الفكرة. Listen to the paragraph. ثم أجب بنعم أو بالله. Then answer with yes or no. التدريب الثاني. التدريب الثاني. استمع إلى الفقرة استمع إلى الفقرة ثم أجب بنعم أو لا. ثم أجب بنعم أو بلا. في الإسلام عيدان. في الإسلام عيدان. نعم. عيد الفطر وعيد الأضحى. عيد الفطر وعيد الأضحى. نعم.
عيد الفطر بعد شهر رمضان. عيد الفطر بعد شهر رمضان. So second one, true or false? Yeah, that's true. في اليوم الأول من شوال. في اليوم الأول من شوال. Number 3, true or false? عيد الفطر بعد شهر الشوال. نعم. This is False. It is on the first day of Shawwal. the first day of Shawwal. عيد الفطر بعد no yeah you are right. First day of Shawwal. Yeah. لا. وعيد الأضحى في شهر ذي الحجة. وعيد الأضحى في شهر ذي الحجة. نعم. في اليوم العاشر. في اليوم العاشر. نعم. في عيد الفطر نعطي زكاة الفطر للفقراء. في عيد الفطر نعطي زكاة الفطر إلى الفقراء. نعم. وهي صاع من طعام عن كل شخص. وهي صاع من الطعام لكل شخص بلا. نعم. This, La, because here Waqi is written. لا. yeah. لا. because it's فاكهة. yeah. وفي عيد الأضحى نذبح الأضحية. وفي عيد الأضحى نذبح الأضحية. بعد صلاة العيد. بعد صلاة العيد. ونزور الأهل والأصدقاء. ونزور الأهل والأصدقاء. نعم. Miss Sarah. Yes, Ustad. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع إلى الفقرة استمع إلى الفكرة ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. بدر مسرور جدا. بدر can I بدر can you repeat? مسرور جدا. بدر مشغول جدا. مسرور. مسرور جدا. بعد أسبوع تبدأ عطلة الصيف. بعد Sir, can you give me the page number? I'll read it. I have the book with me, sir. It is audio, so you need Audio, to okay, listen sir. only. Okay. بعد أسبوع بعد تبدأ أسبوع عطلة. تبدأ عطلة. بدر يحب عطلة الصيف. بدر تحب عطلة الصيف. يحب. يحب عطلة الصيف. هي طويلة جدا. هي طويلة جدا. 3 أشهر. 3 أشهر. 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 سيسافر بدر مع أسرته في العطلة إلى أثيوبيا. سأسافر بدر مع أسرته. سيسافر بدر في العطلة مع أسرته مع أسرته إلى أثيوبيا. إلى أثيوبيا. ستقضي الأسرة هناك شهرا. ستقضي هناك عطلة هناك شهرا. ثم تسافر إلى سوريا. ثم تسافر إلى سوريا. وتقضي في سوريا شهرا أيضا. وتقضي سوريا شهرا أيضا. في سوريا. بسوريا أيضا. شهرا أيضا. شهرا أيضا.
تسافر الأسرة بعد ذلك إلى السعودية. تسافر أسرة بعد ذلك أسرة بعد ذلك إلى السعودية. إلى السعودية. وهناك تقضي شهرا في مكة والمدينة. هو تسافر مكة. وهناك تقضي هناك شهرا في تقضي مكة شهرا والمدينة. والمدينة. تعتمر وتصلي وتزور. تعتمر وتصلي وتزور. وتزور. Mr. Yassini, نعم. now don't repeat any paragraph, just you will answer the questions, okay? أوكي. التدريب الثالث. استمع التدريب إلى الفقرة. الثالث. Don't repeat anything, just أوكي answer the أوكي. questions. ثم أجب عن الأسئلة. بدر مسرور جدا. What is the answer for first question? نعم. No. بدر مسرور جدا. يشعر بدر مسرورا. The answer is يشعر بدرا مسرورا. yes. يشعر بدرا مسرورا. أوكي. يشعر بدر مسرورا. يشعر بدر مسرورا. بعد أسبوع تبدأ عطلة الصيف. بدر يحب عطلة الصيف. ماذا يحب بدر؟ ماذا يحب بدرا؟ Mother loves summer vacations. كم شهر عطلة الصيف؟ The answer العطلة is listen. ستة شهر. Listen carefully. The question is ماذا يحب بدر? What does Badr like or loves? Badr loves summer vacations. Tell me the answer in Arabic. يا عطلة الصيف شهرا. No. We are on question number 2. You are telling me answer. ماذا يحب بدرا؟ okay. The question is that ماذا يحب بدرا؟ بدر يحب عطلة الصيف. يا بدر أحب عطلة الصيف. يحب. عطلة الصيف. هي طويلة جدا، 3 أشهر. Question number 3. هو طويلة جدا، 6 أشهر. 3 أشهر. 3 أشهر. سيسافر بدر مع أسرته في العطلة إلى أثيوبيا. أين يسافر بدر في عطلته؟ سيسافر إلى أثيوبيا. أثيوبيا. Miss Sarah. The adults are cooking. الراشدون يطبخون. Second. They are both reading the newspaper. هما يقرآن
كتابهما. No. No, okay, sir. هما they both are reading. هما يشتري. هما تقرأان كتابهما. It's wrong, sir. Wrong answer. هما هما يقرآن يقرأان صحيفة. صحيفة. The sixth one, yeah. Sorry, 15. هم لا يسبحون. هما نائمتان. الولد نائم. هما نائمتان. هما نائمتان. هما نائمتان. The women are swimming. النساء يسبحن. النساء يسبحن. يسبحن. The adult is reading. الراشد يقرأ. هو يجري. هو يجري. هذه تفاحة. هل الجواد يسبح؟ المرأة تمشي. هل الجواد يسبح؟ هذه. هل الجواد يسبح؟ They are eating. هم يأكلون بيضا. هم يأكلون بيضا. الأرز أبيض. 4 أولاد. لا. 4 أولاد. 4 أولاد. 4 أولاد. 4 رجال. 4 رجال. مستر ياسيني. نعم. أنا أكتب. هن يسبحن. قلمان. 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 3 قراء. 3 قطة. 3 قطة. 3 قطة. 3 درجات. كتابان. الكلب لا يجري. هو نائم. هو نائم. لديهما صحيفة. أنا لست طبيبا. هل هو يأكل تفاحة؟ أنا لست طبيبة. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. أنا لست طبيبا. لديهما أقلام. لديهم أقلام. لديهم أقلام. هو يجري. المرأة نائمة. هي تشرب. المرأة نائمة. المرأة نائمة. المرأة نائمة. أنا بنت. أنا بنت. Miss Sarah. Yes, Ustad. البنت لا تقود. هما يأكلان شطائر. الرجل يقود. هما يأكلان الشطائر. هما يأكلان شطائر. هما يأكلان شطائر. I have a green book. لدي
لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أخضر. لدي كتاب أصفر. المرأة تقرأ. الكلب يأكل. لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أصفر. لدي كتاب أصفر. الولد لديه حليب. الولد لديه قلم. هل تأكل تفاحة؟ هل هو يأكل تفاحة؟ هذه قطة. أنا طالب. الحليب أنا أبيض. طالب. أنا طالب. أنا أنا طالب. طالب. هم هم لا يسبحون. هم لا يسبحون. السيارة بيضاء. الولد يجري. المرأة تقود. السيارة بيضاء. السيارة بيضاء. السيارة بيضاء. أنا لست طالب. أنا لست طالبا. مستر ياسيني. نعم. هناك مائدتان. هناك مائدتان. هناك 3 موائد. They are 3 tables. هناك مائدتان. هناك مائدتان. هناك مائدتان. هناك 3 موائد. هناك 3 موائد. هناك 3 موائد. هناك هاتف واحد. هناك هاتف واحد. There is one. هناك مائدتان. هناك مائدتان. هناك هاتف واحد. هناك هاتف واحد. هناك هاتف واحد. هناك هاتفان. هناك هاتفان. هناك هاتف واحد. هناك هاتف واحد. They are one. هناك هاتف واحد. هناك هاتفان. هناك هاتفان. هناك هاتفان. They have 2 phones. هناك مائدتان. هناك مائدتان. هناك هاتف واحد. هناك هاتف واحد. هناك هاتف واحد. هناك 3 موائد. Yes, هناك there are 3 tables. هناك 3 موائد. هناك هاتفان. هناك there is 2 telephones. هناك هاتف